بابا شو اسمك انت؟ المهم انت كبير الدار وراي، دير بالك على الدار، بدي اياك زلمة، مش تضل تشمشم مواعيه وراي وتعيط، بدي اياك ترفع اخو البطل انت، ارفع راسك يا دابل دابة بابل، ارفع راسك يا زلمة، بعد عني كسرت رقبتي يا زلمة، وانت ارفع راسك وارفع راسك، بعدين اقعد اشمشم بواعيك يا معفن، عني يا زلمة. لا اله الا الله يابا، محمد رسول الله. نزلها يابا وارتاح، تحشرهاش بتنمغص، نزلها. ولك شو اللي نزلها؟ دمعتك. ولك حل عني، حل عني يا بايخ، حل عني، الله يعين شرطة السير عليك. هذا نسي تلفون الهامل. شو اسمك انت؟ بابل بابل زابل. خلاص. في العسكرية فيش تهاون، فيش مرمحيني. لو ابوك اللي خلفك اجى لهون اثناء الحراسة بتعرفوش، فهمت يا عسكري؟ حاضر سيدي. جبارة يابا يا جبارة، تلفونك اللوكس هلكنا وهو يرن. خذ يا حبيبي. مين حضرتك؟ ايش يا اخوي؟ مين انت؟ ولك انا ابوك، مش عارفني؟ انا ابوي وما ابوي يا عم، انا اول مرة بشوفك بحياتي. من وين بعرفك انا؟ الله يسهل عليك. ولك نسيتني، انا ابوك ولا؟ يا عم حل من هنا، انا ما عنديش ابو، انت اول مرة بشوفك بحياتي، جبناش بلاوي، شعرك زي سكسوكة الخلوند، يلا تسهل من هان. ولك الشرطة نستك ابوك يا جبارة يا جبر. انا مو جبارة وجد الدبر، جمع اول، بفرمك فرم هلا يا حاج، الله يسهل عليك. قال ابوي، مين ابوي؟ اول مرة بشوفك بحياتي. ايه والله شكله المساجين شردوا. شو اسمك انت؟ بابل بابل زابل. خلص خلص تذكرتك. في العسكرية فيش تهاون، فيش مرمحيني. لو اجى ابوك وامك اللي خلفوك اثناء الحراسة بتعرفوا همش. فهمتوا يا عسكر؟ حاضر سيدي. هيو ابنك اللي ما عرفنيش امبارح، تفضلي تفاهمي معه. هي ابنك العرة، تفضلي. هي تليفونك يمه، بطاريته ما بتخلص ومش راضي يطفي يا اخوي. مين انت يا اختي؟ شو يمه يمه؟ انا.